بالنسبة l'affiche، نهار وليت نلقى هاد l'affiche غير هي اللي في ال marché، واللي يبيع يقول لي راهم يدو غير منها وما واش يشتكوا منها، تلاقي تشتكي منها. ثم انا حبست الخدمة بها. ها شوف.